سايس خوك. سايس خوك. فبحيث معناها واحد فد. الحل الوحيد هو ال page jaune. هاي سيني. الو. الو. الو، السلام عليكم. الو السلام، شكون معايا خويا؟ اهلا وسهلا. هو شوف، هو ممكن انت توا تتفاجئ تقول لي شكون قاعد يتصل بيا، لكن ما يسالش حتى نفصل لك. معاك الباجي. الباجي. شكون معايا؟ نخدم براس امك فيسا، شكون معايا؟ شنو اللي تخدم يا اخي؟ يا اخي شكون قاعد يخدم في البلاد وفي حالك؟ هاي تبعني يعني. شنو تبعك براس امك يا نخدم؟ قلت لك شكون معايا؟ فيسا تكلم ولا بالله. الباجي قايد السبسي معاك، شنو رئيس الجمهورية معاك؟ براس امك برا انت كي تلعب، برا كي تلعب، قال له باجي قايد السبسي، ما عنده ما يعمل باجي قايد السبسي يطلب فيا انا. اي علق يرحم بوك. شنو هذيا كي منام تاع تارس؟ ولا ما عادش يصدقوا كي يقول لهم باجي قايد السبسي بالتليفون وش حكايته؟ خلينا نعاود نرجع له. الو. لا الو. السلام عليكم من جديد. تو رجعت انت مش قلت لك قاعد نخدم انا، برا سمك علق يرحم والديك وبرا العب مع واحد اخر فاضي شغل، انا قاعد نخدم راه. شوف يا ودي، شوف هو فما مثل قديم نتاع ابن قهوة، فاش يقول؟ كن جميلا يا حنون ولا تعلق ابدا التليفون. برا سمك كن جميل انت وما عادش تطلقني بالكل. هيا وما ربي عاد شو الكلام هذا تو، هاي تبعني عاد، قلت لك رئيس الجمهورية معك. يا معلم يا معلم، ده كانك حتى رئيس جمهورية بالحق كما تحكي انت، انا تبعناك في الانتخابات يزيك واش تحب اكثر من هكا، وتتبع فينا حتى في خدمنا وفي دارنا، ما هو طلعناك رئيس صباح خيرك هاو خويا صباح خير، علق يرحم والديك، خلينا نخدموا ورانا نخدموا ورانا تستنى فينا عايشك. الو. Oui. يا ودي شبيك يا سيد في بحالك، قلت لك رئيس الجمهورية. يا سيد الرئيس، حتى كان جيت رئيس الجمهورية بالحق وقت انا نرخل التليفون نخدموا به راهو، ماناش لعبة راهو. الو. الو. يا اخي كل شيء تاخذوه بالفدلكه يا ودي، كما تكلمت قبل في الاذاعة الوطنية، اليوم حبيت نكلم المواطنين الصباح نصبح عليهم. تو بالحق الباجي معايا بالحق. Bien sûr الباجي قايد السبسي معاك، تشبيك يا ولدي؟ خويا سامحني والله نحسب واحد يلعب بالتليفون والله. يا ولدي انا نلعب بالتليفون باش يا اخي صغيرات باش نلعبوا، انا عجبني نبروك، لقيت نبروك سهل، قلت ما لا ما نتصلش به. والله ربي يفضلك يا سيدي الباجي وربي يخليك لينا، ربي يفضلك وربي يخليك لينا سيدي الباجي، ربي يفضلك. ما كاين مزيان. شوف انا حبيت في هذا اليوم نتصل بكم ومثلا تحكي لي شو مشاكلكم كمواطنين، شو ناقصين؟ لا ما ناقصينش يا سيدي الباجي، والله مريقلين لاباس الحمد لله، نخدموا على رواحنا امورنا مريقله الحمد لله. يكذب عليك راهو كان قال لك اي واحد راه ناقصين حاجة في تونس، الناس الكل لاباس راه مريقلين، راه مريقلين. ما فماش الكلام نتاع غلاء المعيشة و... لا قبل ما توا لا. معناها الامور منظمة. لا منظمين. ما عندكم حتى حاجة. حياة راسك يا سيدي الباجي. ربي يخليك بحالك، بارك الله فيك. ما عندكمش مشاكل مثلا نتاع ضوء، كياسات، نتاع فيضانات؟ لا ما عندنا حتى شيء، مريقلين، عندنا شوية مشكلة الارهاب، ربي يقويكم عليهم هكاو. لا مش مشكل. لا مريقلين. لا تلقاو الحل. مريقلين يا سيدي الباجي. اسمعني. ايوه. وفيما يخص الزيادات في الشهرية ما تحبوش زيادات و... شكون يتكلم على الشاري؟ لا مريقلين، الناس الكل مريقلين يا سيدي الباجي، الناس الكل متززين وشارينا مكفيتنا والبنوك تخرج فينا في الروج ورجعونا في فلوسها ولاباس لاباس مريقلين. شوف مريقلين يا مواطن، شوف محلاك بحياته، وانا متاكد ان 10 ملايين كيفك الكل شيخين بالوضع في تونس. والله حتى انا متاكد يا سي الباجي، متاكد اي مواطن باش تطلبوا راهو مش يعرف صوتك طول اللي انت وسيم قالوا راه. شنو؟ اي مواطن معناها باش تطلبوا متاكد 10 ملايين اللي باش تطلبوا متاكد اللي هو مش يعرف اللي انت وسيم قالوا. مش الباجي قاعد يا منتحل، يا ولد الباشي معك، يا منتحل. اسمعني نقول لك حاجة، الفدلكه هذه، الفدلكه الماصه هذه، فهمني ولا؟ والله راني ما نشكي بيك، انا ما نقدم بيك قضية يا منتحل. تبات في الليل تعمل في الامر المنكر، والصباح تقوم تعمل في الامر الموحش، تكلم في العباد بالتليفونات تقلق فيهم، تعمل في الموحش انت تو راك تعمل في الموحش راك. يا سيد توب الربي تعمل في الموحش راك. شنو باش تشكي بيا؟ نشكي بيك ونرفع بيك قضية زاد. ايه ما تنجمش تشكي بيا، نرفع بيك قضية. ايه لا ما عندك ما تعمل لي، لانه اليوم عيد الكذب. ايه في بالي اليوم عيد الكذب، اليوم عيد الكذب. انا نكذب عليك قلت لك باش نقدم بك قضية، هذاك علاش. صحيت، ما لا برا نكملوا نهاية الكامل في الكذب فبحيث. يا سيدي مع السلامة. برا شوف تليفون اخر برا. سعيدة. سايس خوك.